هي مزيج من هرمونات السعادة، كما مزيج وقت تبدأ مكتئب وإلا كي تبدأ فرحان. حكينا المرة اللي فاتت على هرمون السيروتونين اللي هو يعدل المزاج متاعك، لكن إذا انخفض عندك يولي عندك اكتئاب حاد. يعني انخفاض في هرمون السيروتونين هو بيدو الاكتئاب. ضد الاكتئاب السيروتونين هو الأندورفين. الأندورفين هو يقول عليه هرمون السعادة، هرمون الضحك، وقت اللي العضلات تاع وجهك ترتخي وتولي تضحك. الضحك به يبعد عليك الوجيعة، يبعد عليك الحكايات الفارغة، يبعد عليك الاكتئاب والتفكير الزائد.